السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. شباب، اليوم جيناكم بشرح ربط black switch. احسن ما انت تجيب سيار من هذا طوله 5 وبسرعة يعطب عندك، فانا اليوم جيت لكم ب black switch. الربط مالته، هذا black switch سعره 2000 دينار، هذا ال box ب1000 دينار وجاي يبيعون المحلات 500. عندك هذا ال plug هم ب1000، شوفه هذا، وهذا wire متر مالته ب500، wire قوي نحاس. احسن ما تجيب من هالسيارة ب5 ويعطب. هذا ال wire شو تشغل عليه شغل. فراح اعلمكم انا شد شلون. اول ما على ال plug، شوف ال plug، تزلق الوايرات، تخلي واحد منا وواحد منا. هذا شوفون هنا، هاي اثنين مثل هسه انت اعتبار شاتن، انا شاتن هذني. تجي نوب القبق، تركب القبق، تخلي البرو، هذا هو. هسه النوبة نجي وين؟ هنا. انا هذا منه طاقة الشناطة ونطلع روس اثنين، فانا راح اركبها هنا على مود ان السيار من الجرة، شوفه، ما ينجر ويفلت من النقطة هاي. عندك هسه اثنين. احنا متعودين بالشغل نحط boltless، والما عنده boltless مو مشكلة. وهاي الكابسة مالته، هاي شوفوا. شوف هذا الكبس مالته. هسه نبي نسوي الثاني. هواي عالم تضوج من هذا ال boltless والكبس، بس هاي شغلة حلوة ومرتبة، لا تلويز لا فد شي. هسه نجي وين؟ هنا عندك L حار وال M بارد. اي wire تجيبه، تجيب هذا مثلا الاحمر تربطه وين؟ على L، والازرق تربطه وين؟ على ال M. ماشي شباب؟ شاهد الربط، هذا اول خط. هذا الحرف مال earth، يعرفونه الكهربائيين. هذا اللي عنده earth يقدر هنا يربط earth، هذا البارد الارضي. والما عنده يريد يربط هيك black switch عادي، عنده حرف هنا M وحرف L هذا. تمام. هسه شاهدوا العمل، شوفوا boltless حلو مرتب الشغلة. هسه النوبة نجي هنا شتا، هاي black switch. هسه النوبة نجي هنا نفحص. شوفوا شباب، هاي اشتغلت black switch، يعني شغلتها كلش. شوفوا هاي قلت لكم عليها شلون شديناها، شوفوا حتى التخاف تجرها ما ينجر الوايرات من black switch. هاي النتيجة. احسن ما اشتري لك سيارة ب5000 يعطل، هاي كلها ما تكلفك 6000 دينار. هاي عندك 2000، هاي عندك ب500، ال plug ب1000، وعندك هذا ال wire، يعني كلها 7000 دينار. بس شنو انت شغلتك مضبوطة. هاي حتى تشغل عليها تنور كهربائي، طباخ، oven، شنو تريد تشغل عليها. اما هذا السيارة تشتري انت هذا العادي، الله وكيلك احط الشاحن تقعد الصبح تلقاها طاقة. تحياتي لكم، ان شاء الله يوميا ننزل لكم مقطع فيديو، ان شاء الله تستفادون، ولا تنسون لايكات والمشاركة، جزاكم الله خير.